السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا الفيديو كما كتشوفوا حاطه بزاف ديال الاشكال ديال العقيق. غادي نشوفوا الوريقات باشكال اخرى، يعني موالفين كنديروا اغلبية كنخدموها غير بالعقيق المهرس، يعني سبق لي وريتها لكم شحال من مرة كنخدموها اما هكا بالعقيق المهرس لون واحد، واما dégradé ديالو، اما شي حاجة بحال هكا. دابا غادي نحاولوا ندخلوا فيها اشكال باش الوريقات ما نخليهمش هكا simples، نديروهم راقيين. شي مرة كتجينا شي رشيمات ولا كيجيونا كيبغيو ال clients ولا كتبغيو حتى نتوما يكون عندكم شي حاجة اللي تكون راقية. داكشي علاش غادي نحاولوا نشوفوهم باشكال مختلفة. غادي نديروا الاولى الا بغيتو نبداوها بالعقيق المهرس والموزون، نديروا وحده بهاد الحجيرات هادو، وحده نديروها اما بهذا اللي رقيق ديالو. شوفوا تاخذوا بهذا، ها انتم هذا راه غليظ وهذا رقيق، ونعاد ندوروها ب les strass. شفتوا عاد ندوروها ب les strass من الجنيبات كتجي زوينة. والمهم غادي وكذلك بهذا العقيق هذا على شكل البوق كيتباع هكا على شكل خيط. المهم حنا غادي نخدمو au même temps كنشرحو. بالنسبة للموزون عندنا هذا راه سبق لي خدمت به شحال من مرة، وعندي هذا، ولا كنتو غادي تاخذوه ننصحكم تشريو هذا، هذا رقيق هذا. نتوما مقارنة هذا مع هذا كيبان لكم شفتوا كي داير هذا اللمعة ديال هذا صغيور، الخدمة ديالو كيتجي زوينة وفيه واحد اللمعة زوينة بزاف. ها هو هانتوما شوفوا هذا كي كيلمع شفتوا، ولكن هذا اللمعة ديالو كثر شفتوا كي داير. المهم اللي بغات تخدم بالموزون، بغات كانت غادي تختار الموزون تاخذ هذا. صافي يلا نبداو على بركة الله. عندي كما العادة العقيق مشمع، عفوا عندي الخيط على 4 ومشمع في اللون ديال الثوب، وغادي نبدا على بركة الله. اول حاجة قلنا اسهل وحده غادي نبدا بالعقيق المهرس والموزون. ما بغيتش هذه جاتني شوية مزيره، غنبدا لكم من هنا ولا عين نخفوها. بالنسبة للرشمه غادي نعطيها لكم ونعطيكم القياس ديالها باش تقدروا تاخذوا غير من التليفون، ما تاخذوا غير هذا القياس هكا ضربعه وتمشيو غنحاول نقرب باش تكون الصورة اوضح هكا مزيان. قلت الرشمه غادي نخليها لكم وغنعطيكم القياس ديالها، اما كلها اما غير الطريف اللي بغيتيو. اول حاجة فاش كنجي نخدم كنسبق الموزونه هي الاولى، لان غادي ندوزها في الحريفات ديالها. غادي ندخل الموزونه وغادي نشوف القياس ديال العقيق. مثلا هنا غندير فيها 5 د العقيقات، وهنايا راه فاش حتى العقيق اللي هزيت غنخدم به هذا النهار خديتو باش يجيني assorti مع الثوب، يعني كيتماشى لي مع الثوب. هذا الثوب كاشيري مايل تقريبا شويش الموف، يعني ماشي موف، ما فهمتش كي ما عرفتش كي كيبان مع التصوير. المهم كاشيري مايل الموف، وحتى اللوينات اللي غنخدم بهم غادي يتماشاو لي معاهم. شفتوا هنايا خدمت ب5، غادي نجي نخدم في الوسط. اللي خافت ما تعرفش تمشي مقاده مع الوسط تقدر تجي ترسم خطيط هكا وغتمشي كتخدم عليه. هنايا ها نتوما فين كندخل حداها لاصقه في الموزون. هذا هو السر باش كيجينا الموزون كيجينا مقاد. ما ديروش ما تبعدوش الموزون، ما كيتبعدش، كتجي فاش كنجيو نخدمو راه كتجي تقريبا وحده على وحده، لان كندخل ملاصق في الجنيب ديالها. وغادي نمشي كنخدمها كلها ب5 ديال العقيقات. ها نتوما شفتوا كتجي متراكبه من لهنايا. بغيتو ديروا حاجة اخرى، بغيتو تقدروا تزيدوا الموزون حتى في الوسط، ديروها كيجي في الجناب وحتى في الوسط، غادي ديروه فقط هنا. صافي. وكما العادة ديما الوريقات surtout فاش كيكون عندنا هكا كنخدموا بالعريشات، كنخدموا واحد من هنا وواحد من لهنايا باش هكا الرشيمه كتجينا مقاده. هذا هو الموزون هذا الصغير، هذا راه كنسبق ليه درت لكم عليه واحد المرة، هو عفوا وداك العقيق ديال العقيق المهرس ديال سنيده، ولاو كيجيو به صراحة النبات كيجي واعر به، كيجي زوين وراقي بزاف، لانه شحال هنا 5، لانها رقيق والخدمة ديالو كتجي زوينة، وكيجي في الرشيمات اللي كيكونوا رقاقين. الرشيمات اللي رقاقين شنو كنقصد بهم؟ تقدر الرشمه تكون كبيرة، ماشي بالضرورة تكون رشمه صغيرة، ولكن les motifs اللي فيها كيكونوا رقيقين. مثلا عندي الوريقات صغيورين، عندي دوك الخنيجرات ولا دوك علامات الاستفهام كيكونوا الشكل ديالهم صغير، وكتكون رشمه عامرة، يعني ماشي ضروري ان الرشمه تكون صغيرة، لا. وفاش كيتخدم به كتجي راقية بزاف وكتجي زوينة. هو الخدمة ديالو راه كتجي صعيبة مقارنة مع هذا العقيق العادي، يعني هذا العقيق هذا اللي كنخدموا به العادي، هذا راه الحجم ديالو كبير شوية، الخدمة ديالو كتجي سهلة ودغيا كطلع مقارنة مع الاخر. لا، الاخر كيبغي الخدمة اكثر، ولكن الخدمة فيه كتجي راقية. يعني اللي بغات دير شي حاجة هماويه وداك الشيء classe، كنصحها تخدم بهذا الموزون الرقيق والعقيق ديال السنيده. راه كنا راه سبق لي وريتو لكم، ولا بغيتو انا نوريه لكم دابا نيت. غنسالي بعدا غير هاد الوريقه. شفتوا كنستمر بهاد الطريقة هادي. الا كانوا الفيديوهات هكا كيجيوكم طوال تبغيو نسرعهم، ما كاينش اشكال. كانت هكا الطريقة كتناسبكم، يعني انا كنخدم en même temps كنهضر، نخليوها هكا. بغيتو نبدا نسرع، كان كيجيكم الفيديو طويل، بغيتو نبدا نسرع عاد نمونطي الصوت بوحديتو، ما عنديش اشكال. شوفوا الحاجة اللي تقدروا تستافدوا منها اكثر نديروها، باش هكا يستافد كلشي ويتعلم كلشي. وحاجه اخرى اللي لاحظتها بزاف، اغلبية كيتشكاو من كيقول كيمشيو يتعلموا في النادي ولا شي حاجه، ولكن كيجيهم الوقت طويل. يعني راه تقريبا شي مرات كاين كيتبدا من 6 شهور، عام، عامين، يعني على حسب انت وشنو باغا ديري. زعما واش كتكتفي فقط غير غديري غير تنبات، ولا غتدخلي راندا ولا الطرز، ولا على حسب، ولا شي مرة كتدخل الفصاله والخياطه. وقلت المدة كتجي طويلة، وكذلك الثمن، يعني الله يحسن العوان، كل واحد والظروف ديالو. كاين اللي عندها الوقت وعندها الفلوس ولكن ما يلقلاش تخرج، وكاين عاوتاني العكس، عاوتاني اللي تقدر تخرج هذا وما يمكنلهاش تخلص ديك المدة كلها. واغلبيه شنو اللي قلت لكم كيتشكاو ما كياخذوش كلشي في مرة واحده. يعني ضروري خص ديك اللي مكلفة بالنادي وهذا، ضروري خصها تبقى شاده معاك، كل مرة كتعطيك شويه، ما يمكنش تعطيك كلشي في مرة. ومثلا درتو هاد العشية درتو درس الوريقات وغتمشي تطبقي وتقادي وهذا، وسير عاوتاني تجي الحصة الاخرى، وكذلك هكا. يعني اي درس درتوه سير حتى تطبقوه وتقادو عاد تجي. في حين صراحة اليوتيوب باش زوين انك اي درس بغيتي كتدخلي تقلبي عليه في ظرف وجيز، يعني ما كاملاش تكون كاع maximum تكون نص ساعة، يعني ما ظنيتش ان غادي تكون اكثر. وكتاخدي يعني كتكوني معلمه براسك، كتعلمي راسك براسك، وكتكون هذه احسن حاجة بالنسبة لي. يعني الواحد اللي كيتعلم بوحدو ولا التعليم الذاتي كيكون احسن حاجة. شفتوا دابا ضروري هادي ما يمكنليش نخليهم هكا عريانين، غادي نخدمهم، ولكني غادي نحترم هادي من لهنايا. غنشوف شحال غتهز لي ديال العقيقات. هادي 5، هادي راه هزت لي غير 4 من هاد الجهة، وهادو غادي نمشي بهم كنظن 3 كافيين، لان هادي خصني تبقى باينة لي. انا غير 2 ماشي 3، جاوني غير 2. شفتوا؟ لان باش غادي ندوز الموزونه من هنا ما يمكنش العقيق يجي خارج لي هنايا، غادي تجيني هادي مديفورميه. هاد التحاته كاع عقلوا عليهم، هاد التحاته كاع درنا لهم غير 2. وانتم شوفوا، هانتوما وريتكم طريقه الخدمة كيفاش، يعني فاش تكونوا كتخدموا غادي تشوفوا القياس ديال العقيق اللي غادي يناسبكم. انا غادي جاوني 2 فيهم هما هادوك. هكا 2 عاديين جاو مزيانين. المهم غنوض بعدا نجيب لكم نشوف داك العقيق اللي قلت لكم ديال سالي نوريه لكم بالنسبة للاخوات اللي ما شافوش، ونرجع نكمل معكم. هانتوما ها هو العقيق، هذا هو اللي قلت لكم. شفتوا شحال رقيق؟ نوريكم هذا مع هذا، كيبان لكم؟ شفتوا شحال رقيق مقارنة مع هذا. هذا كيتسمى هذا بعد شوية باش هانتوما، هذا كيتسمى السنيده، وهذا العادي، هذا اللي كنخدموا به العقيق المهرس العادي. شفتوا القياس بين هذا وهذا كي داير. وحاجه اخرى راه فاش كتمشيو كتقولوا الماتسون راه هما بجوج من نفس النوع، ولكن ها نتوما شوفوا عندي لون هذا لي موج وعندي هذا اللي mat عادي، يعني هو بجوجهم ذهبي ذهبي، ولكن هذا كيتموج، يعني اللون فيها كيبري، وهذا عادي. انا غالبا كيعجبني نخدم بهذا اللي متموج، كيجي عاطي اللمعة اكثر صافي. وهذا هو الفرق اللي كاين، يعني هادو كيمشيو بجوج، كيمشيو كيجيو زوينين بزاف. هذا الذهبي هذا ومع الرقيق المهرس هذا راه كتلقاو فيه، يعني حتى هو كتلقاو فيه الاشكال والانواع ديالو، تلقاو اللي غيجيكم مع هذا صافي. يلا ندوزو ان شاء الله نكملوا التنبات ديالنا. بالنسبة للورقه الثانية غادي نخدمها بهادي وب les strass وبالعقيق المهرس. صافي، يلا نبداو على بركة الله. هادي غنشدوها هي الاولى في بلايصتها. كنقز وحده، نقز ورقة ونخدم ورقة غير باش يبان لكم الفرق ما بين وحده والاخرى. هكا كنراح مزيان. هادو بالنسبة للرشيمات اللي كيكونوا زايدين فيهم الحجيرات كيكونوا راقيين اكثر وكتزيد القيمة ديالهم، يعني حتى في التنبات الثمن ديالهم كيطلع، لان ماشي بحال اللي غادي ناخذ غير هكا باكية العقيق المهرس ولا الموزون ولا هذا، بحال اللي غادي ناخذ تشكيله هكا ديال الحجيرات. هنايا فاش غادي نجي نضرب غادي نخلي غير واحد شوية، لان هنا غادي يدوز لي عاد les strass هو اللي باش غادي نفيني في الاخر، فهمتوا؟ غادي نخلي غير واحد مليمتر، وغادي نمشي كنخدم ندوز هذه الثانية، وغادي نمشي كنخدم بالعقيق المهرس. هنايا كنظن 3 العقيقات راه غادي يكفيوني باش نوصل لهنا كافيين. صافي، شفتوا خليت كنخلي داك القياس غير باش فاش نجي نلصق les strass تجيني الوريقه هي هذيك. بغيتو دوزو من هنا راه ما كاينش اشكال، وعاد les strass غيجي من الفوق، غير هو غادي تكبر لكم شويش الوريقه. بغيتو تهبطوا جهة عاد ترجعوا لجهة، كيبقى لكم الاختيار. بغيتو تمشيو بالطريقة اللي غادا بها انا كتعجبني هاد الطريقة، داكشي كنخدم بها ديما، يعني كنمشي كنخدم، عفوا، كنمشي كنخدم وحده من هنا وحده من هنا، هكا كيعجبني، كتجيني الخدمة احسن. وديما كنعمر 3 د العقيقات. انا غادي نزيد نخدم بها هكا شوية وعاد ديك الساعة نولي نرجع معكم باش ما نطولوش الفيديو اكثر. هنايا من بعد ما ساليت الورقة ديالي، الصراحة نتوما غير هكا وجات زوينة، يعني شفتوا جات زوينة. غير هي الا كنتو غادي زعما ما غاديش تزيدوا les strass في الجنيبات، غادي تبداو الخدمة من القنت من لهنا باش تدرقوا ال traçage. كنتو غادي تزيدوا les strass راه غادي ديروا هاد الطريقة ديالي. صافي، غادي دابا غادي ندوز نحط عاد les strass في الجنيب، غير هو راه كل جهة غادي نخدموها بوحديتها. ها نتوما غادي نشوفوا، نبدا من هنا ونشوف فين غادي يوصلني باش نقطع. غادي ندوز في هاد الجهة، ودابا هانتوما حتى بعدا حتى اللون راه جايني مع les strass، ما غاديش يبان لي. شفتوا؟ وغادي نمشي كنخدمو هكا، ماشي ضروري ديروا ضربوا ضربه حدا ضربه، يعني نقزوا جوج وضربوا وحيده. هكا انا غنجي غير لهنا. هكا وغادي نقطع من لهنا. شفتوا راه كيتقطع بسهولة. عاوتاني باش علاش هادي غادي نجيبها غادي نحطها على هادي، ما يمكنليش ندور. شفتوا الا كانت لاصقه ما غدورليش، هكا باش كتجيني مقاده. وشوفوا الصراحة كي جا. ندوزو ان شاء الله الموديل اخر، غنولي نكحز لكم ورقة اخرى حتى الاخر وعاد نوريهم لكم كلهم. هنايا بالنسبة لهاد الورقة الثالثة ولا الموديل الثالث غادي نخدمو بهادي وبالعقيق المهرس. العقيق المهرس كانت بانت لي واحد الجلابه في اليوتيوب عند واحد الاخت خدمها بالعقيق ديال حبه حبه، يعني غادا كتستخدم غير وحده وحده، كتجي تقريبا بحال الدقة اللي كندير، بحال الدقة د الطرز ولا الدقة الذهبية. هادي غادي تجيني هكا ياك، والاخرى غنمشي كنخدمها وحده وحده. غادي نبدا من هنا، هادي ولا هادي من هنا راه فاش غادي ندوزو عليها الاخرى من هنا راه غادي تجمع، يعني فاش كدوز عليها هادي هكا ها نتوما هكا راه كتجمع وتقاد. هنايا سبقنا هذه هي الاولى، في حين هذه غادي نخليها هي الاخر، لان باش نخدم العقيق هذا باش يبان لكم احسن. هذا كتمشي كتخدميه حبه حبه. هانتوما كنضرب ضريبة ونجي حداها نطلع غير واحد القياس نص عقيقة، يعني كنضرب دابا عقيقة وكنخلي قياس نص عقيقة. كنتمنى يكون باين. هكا غنمشي كنخلي قياس نص عقيقة وغادي نضرب عقيقة. انا غادي نكمل عاوتاني الدورة كلها، الدورة كاملة ديال الوريقه ونرجع معكم. هنايا من بعد ما دوزت الدورة ديالي كلها غادي نعاودها في النص ديالها. ها نتوما غادي نضرب في الوسط ديال العقيقة ونمشي كنخدم ونضرب عاوتاني هنا. شفتوا كي كتجي؟ عاوتاني كنضرب حداها نيت تقريبا ونولي نزيد وحده اخرى. كتجينا بحال الدقة اللي كنديروا بها الدقة الذهبية ولا الدقة اللي كنخدموا بها الطرز الرباطي، تقريبا بحال هكاك، هي كتجي بالعقيق. وهكا كنت الترشمه كلها مخدومة غير بالعقيق بحال بهاد الطريقة هذه، حبه حبه. هي الخدمة ديالها صعيبة ولكن ما كتهش العقيق بزاف وكتجي راقية، كتجي شي حاجة اللي مختلفة وزوينه. وغادي نمشي عاوتاني كنكمل هكا بهاد الطريقة هذه حبه حبه. هي كون كان اللون ديال العقيق مغاير على اللون الثوب غادي تبان لكم احسن. مثلا بحال هكا تخدم الذهبي، تخدم في اللون الاسود غادي يبان لكم اكثر، ولا غير اللون مفتوح، مثلا اللون ديال العقيق مفتوح يتخدم في لون مغموق ولا مغلوق غادي يبان اكثر. المهم انا غنولي عاوتاني نكمل الدورة ونرجع معكم. هنايا من بعد ما كملت هذا نتوما شفتوا كي جات حبه حبه مخدومة. هنايا حتى بغيتو تكملوها كلها غير بالعقيق المهرس راه غتجيكم زوينة. ولا كنتو بغيتو تجربوها الطريقة جربوها من الاحسن بالذهبي في لون اللي كيكون مغلوق وشوفوا كي غادي تجي. هنايا مع اللون مفتوح، اللون في اللون ما جاتش باينة مزيان، ولكن صراحة جات زوينة بزاف، عجباتني بزاف. هنايا غادي نلصق هادو نتوما شفتوا كتلصق من ثلاثة الجهات، هنا وهنا وهنا. هذه فيها غير جوج. شفت البلاصة بعدا. شفتوا فين؟ وغادي نستمر هكا وغادي نلصقها عاوتاني من هنا. الا بغيتو الوقت شحال 22، المهم الا بغيتو نزيد دغيا واحد الشكل هكا بهاد، ولا نحاول غير نوريه لكم دغيا لان كان الوقت ما بقاش. المهم بهذا الصراحة كيجي الخدمة ديالو زوين، كيجي اما بوحديتو اما كذلك كيجي على الطرز كيجي زوين. غنبدا من الرويس ديالها. هانتوما شفتوا ملي كندخلها من الجهة الغليظة ودفعوا باش توصل للراس ديالها هكا. هادو لا بغيتو تخدموهم غير هكا، بغيتو ديروا في الجنيبات ديالها اما هاد السيبورات هادو، اما هاد الشكيلين هادو، هاد على حساب اللي غيناسبكم، هاد اما هاد الرخيوقين اما هادو اللي فوق منهم. كتخدموا كتدخلوهم هما الاولى هنا وعاد كتخدموا بهادو، والطريقة كتبقى نفسها. يعني في الاول هنايا كنخدم بديك السيبورات ولا بدوك الزمرد، وعاد كندخل هادو اللي على شكل بوق، وهما غير هكاك بوحديتهم كيجيو بحال شكل دعريشات، كيجيو زوينين. ها نتوما غير هكا بوحديتهم كيجيو بحال شكل دعريشات. غادي نستمر هكا حتى غنسالي الورقة ديالي. غيدخلوها ديما من الجهة اللي غليظة باش تجيكم هنا، هادي تجيكم لداخل. وحاولوا تجيبوا ما تبعدوش بزاف باش تجيكم الورقة تجيكم عامرة ما تجيكمش خاوية. هانتوما شفتوا. ولا كان عندكم شي سؤال على شي حاجة ولا شي حاجة الطريقة ديال التنباس ديالها وهذا، خليوه لي في التعليق وان شاء الله نحاول ندير لكم. مرة كنديروا رشيمات هكا التطبيق ديالها، مرة نديروا دروس ولا رشيمات على شكل دروس هكا باش يستافد كلشي. يعني بالنسبة اللي عاد دخلوا جداد بغاو يتعلموا التنباس، يعني كتكون الطريقة مبسطة وسهله، وكذلك اللي كتكون هكا بدات كتعلم شوية وبغات هكا شي رشيمات اللي دير التطبيق ديالهم. ملي كنحاول ندير ناخذ هكا وهكا باش كلشي يستافد. هنايا من بعد ما ساليت هذه الورقة ديالي، هانتوما شفتوا كي جات، وهذه وهذه وهذه. غنعطيكم دغيا الرشيمه ونعطيكم القياس ديالها. بالنسبة للرشيمه عندي هي هذه، القياس ديالها هي قديت الرشمه كلها باش تشد لي. القياس ديالها 28 سنتيم القياس ديالها كلها. بغيتو تاخذوا غير طريف ديالها غادي تاخذوا، اختاروا مثلا غير هكا شحال مثلا من لهنا، شوف لي شد القياس ديالها هو هذاك، واحد جوج من لهنا، ها نتوما 3 1 2 3 هكا. بهاد خدينا واحد هكا على هكا، 1 2 3. هاد القياس هذا فيه 9 سنتيم صافي. كان راه تقدروا تاخذوه حتى بالتليفون. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. تلاقاو قريبا ان شاء الله، الى اللقاء.